السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم عندي كركر الزيت أو بقرة الزيت خلصت، فرح أعيد استهلاكها لشيء تاني. قصيت أول دائرة قاعدة إلها، تاني دائرة للغطا، وعشان ما يزيح معي الغطاء هيك كلها هيك عملت له كمان دائرة أصغر عشان يثبت معي. راح نبلش هلأ نغلفهم ونشوف شو حيصير معنا.
ما تنسوا تعملوا لي لايك، تعملوا لي كومنت حلو بين ايديكم عشان تشجعوا اعمل شغلات حلوة كتير. وكمان ما تنسوا ابدا ابدا رن الجرس. توك توك.